السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أحبكم في الله. دير في راسك أني نخاطب في كل إنسان، سواء راجل ولا مرأة. إلا سمعت لهدرة الناس راك ما دير والو في حياتك، راك ما دير حتى حاجة في حياتك. ديرها في راسك هذه، ديها قاعدة امشي بيها طول حياتك. وراكم قاع سامعين الأغنية ولا الأنشودة تاع الابن وبيو والحمار، أعزكم الله. كي يركب الأب يقولوا الناس للطفل هذا الأب راه قاسي، ركب فوق الحمار وخلى ابنه يمشي. وك ساعة يهبط الأب ويركب الابن فوق الحمار. وك ساعة وش يقولوا الناس؟ هذا الابن قاسي، راه ركب فوق الحمار وخلى بيو يمشي على الأرض. شوفوا المرة الأولى وش راهم قالوا الناس، وكي هبط الأب وركب الابن شوفوا وش راهم قالوا. يعني لسان الناس ما تسلكش منه، الناس ما تسلكش منهم. والناس ديروها في راسكم، اي انسان راه يسمع فيا يديرها في راسه. الناس مستحيل ترضيهم، مستحيل ترضي الناس. ارضاء الناس غاية لا تدرك، ما تقدرش تدركها. ارضاء الناس غاية لا تدرك، وارضاء الله غاية لا تترك. ما تطلقهاش رضا ربي سبحانه، ما تطلقوش. كي يرضى عليك ربي سبحانه يسر عليك. حاجة أخيرة نقولها لكل إنسان راه يسمع فيا: طنش تعش تنتعش. الله، طنش كي تطنش وشني؟ طنش تعش، مش قتعش برك، لا لا، تنتعش. طنش تعش تنتعش، طنش تعش تنتعش، طنش تعش تنتعش. أحبكم في الله، ربي يحفظكم إن شاء الله. اشتركوا في القناة إن شئتم ليصلكم كل ما هو جديد من قناة سفيان حمد. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.